بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله معنا اليوم فيديو جديد، وهو إزاي نصلح خرطوم الصرف بتاع الغسالة. طبعا دي غسالة يونيفرسال 12 كيلو. فطبعا الخرطوم ده بكل صدق وأمانة أنا كنت هغيره خالص وهجيب واحد جديد. ففكيت الخرطوم زي ما هنشوف مع بعضينا، وبعت ابني الصغير يشتري واحد جديد من عند الراجل وكده، فقال له مفيش. فطبعا تعطلنا ساعتها، فقلنا نستنى لتاني يوم علشان اشتري الخرطوم واركبه. فما لقيتش بصراحة في الحتة اللي انا قاعد فيها الخرطوم ده. فهنخش في الموضوع على طول. ده طبعا الخرطوم دوت اتخرم خالص، فباظ خالص من الحتة اللي عند اللي قريبة من القفيز، اللي قريبة من المكان يعني اللي بيركب منه. زي ما شايفين الحتة اللي أنا حط عليها شطرتون. فحطيت شمع لحام وكده ما منفعش، وحطيت شطرتون برضو يعني ما منفعش، بيقعد فترة ويبوظ. فطبعا ده المكان، وفي آخر الفيديو هقول لكم على المكان اللي جنبيه دوت. فأنا بدوس على القفيس كده وبطلعه وبحوش الصرف على طول كده، خرطوم الصرف. المكان ده هقول لكم عليه في آخر الفيديو إن شاء الله، ده بتاع إيه بالظبط. ف طبعا بعد ما دورت ما لقيتش الخرطوم، فقلت إن شاء الله ده طبعا الشطرتون والشمع الحامل اللي أنا عملته بيه في الأول يعني. فأنا فكرت فكرة إن أنا هاخد الحتة المتنية ديت اللي عاملة زي الزاوية دي، وطبعا الخرم هنا، الحتة اللي بايظة هنا. فطبعا أنا هاخد الحتة دي وهنشوفها مع بعضينا، وإن شاء الله هتبقى طريقة حلوة. دي إن شاء الله هتبقى مؤقتا لغاية يعني ما أشوف الخرطوم وهجيب واحد جديد. فطبعا شايف الطريقة هتعجبكم إن شاء الله اللي أنا هعملها أمام حضراتكم بإذن الله. ده طبعا الفتحة اللي اتقطعت اللي بتجيب مية على طول. فطبعا بعد ما شفت الخرطوم هنشوفه مع بعضينا تاني، لقيت فيه فتحة كبيرة خالص. طبعا ده كان بيغرق الدنيا مية لما الغسالة تيجي تعصر وتنزل المية اللي فيها. فأنا هبدل المكان ده اللي هيروح الصرف هناك، والمكان التاني اللي أنا هاخد الزاوية دي وأحطها فيه. طريقة يعني حلوة وكويسة. فهنا ببص كده اهو، لقيت يعني إن الخرطوم بايظ خالص. شايفين الشق ده؟ فأنا أقطع الحتة دي خالص. ده الشمع اللي أنا كنت حاطه دخل جوه كده، شايفين؟ فكل اللي أنا هعمله إن أنا هاخد الحتة المتنية دي، وهنشوف مع بعضينا ازاي هنحطها في أول الخرطوم. هنشيل برضو الحتة دي مش عايزينها، علشان ديت يعني فيها خطوط كده فمش هتنفع واحنا بنركب. فالإنسان يعني لو شغل مخه وعقله الكبير دوت هيعمل أي حاجة. فطبعا احنا ملقناش الخرطوم، وزوجتي عايزة تغسل وكده، ففكرت ان انا هاخد الحتة دي وهنشوف هنعملها ازاي بالظبط.
طبعا دي الحتة اللي انا شلتها. هنيجي بقى هنا وهنحط دي في دي. شايفين دي؟ طبعا هي جامدة كده، بحاول ان انا اركبها كده في بعضها كويس، وبرضو مش هنسيبها كده. هنجيب الشترتون بتاع الكهرباء اللي بنغطي بيه السلوك وكده، وهنبدأ نقفل عليها علشان ما تسربش. انا يعني حاسس من الضغطة دي يعني كده مش هتسرب خالص، فزيادة تأكيد يعني ان احنا هنحط الشترتون عليها. وكده يبقى استفدنا بالخرطوم القديم بحاجة بسيطة خالص. وطبعا الحتة اللي انا قلت لكم عليها هقولها لكم في اخر الفيديو. الحتة السوداء هنروح لها دلوقتي وهقول لكم عشان دي يعني ايه ديت. يعني الحتة دي بالذات يعني حصلت مع واحد زميلي مشكلة بسببها، فما كانش يعني عارف يعمل ايه بالظبط. حصل انسداد في الغسالة كلها، طبعا المية كانت بتطلع بره وكده وجي واحد. فهنشوف ان شاء الله واحنا بنركب الخرطوم واقول لكم عمل ايه بالظبط. فكده بقى تمام. هنا هيروح للغسالة وهنا هيروح للصرف، عكسناها. شايفين يعني جامدة تمام. دي اللي هتروح للصرف، ودي المتنية ديت بزاوية هتروح للغسالة. وطبعا القفيز دوت مرموهوش خالص حتى لو هغير الخرطوم، عشان الخراطيم الجديدة حتى مش بتيجي بالقفيز ده. لو الخرطوم حصل فيه حاجة يبقى القفيز ده معايا على طول. كده احنا خلصنا. هنروح للغسالة طبعا وهنلفها كده. وطبعا نقطة مهمة، لما نحرك الغسالة بتبقى فيها مؤشر من فوق، هوريهولكم برضو. بعد ما نخلص ونرجعها لازم المؤشر ده يرجع مكانه، يبقى في المنتصف. فباختصار شديد الحتة السودا دي دي طبعا لو حصل أي سدد في الغسالة بفكها خالص. ممكن يكون شراب ينزل فيها يسدها أو أي حاجة. فاحنا بنفتح الصرف من هنا، مش بنحوش الخرطوم. ده طبعا بينزل لنا أي حاجة سد الغسالة. هي دي بنشيل المسمارين ونلفها كده بتتفك. فديت يعني المعلومة اللي أنا حبيت أقولها لكم. فدي مهمة جدا، لو حصل أي سدد ممكن يعني ما تجيبش حد وتيجي، بس طبعا هتغرق الدنيا مية. فنخلي بالنا ونحط أي حاجة ونفتح الغطا الأسود ونركبها. طبعا أنا نرجع لموضوعنا. أهي الزاوية أنا حطيتها في المكان المخصص ليها، وبدوس كده على القفيز. طبعا ده اللي يحكمها علشان ما تسربش أي مية. ويا رب يكون الفيديو عجب حضراتكم. ولو عجبكم الفيديو ما ننساش اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس على الكل، علشان يوصل لكم كل فيديوهاتنا ان شاء الله اللي هننزلها. وكده خلصنا الخرطوم اهو. نطلع بقى فوق ونشوف هنظبط الغسالة ازاي. طبعا عشان الغسالة ما تكركبش ونسمع لها اصوات وهي بتعصر وكده، لازم نخليها مظبوطة. طبعا انا مش عارف السباك يعني عمل لي موضوع الصرف ده كبير خالص ليه كده. اهي دي علامة بتبين لك الغسالة محطوطة مظبوط ولا لأ. في نقطة كده اهو زي ميزان مية. طبعا بنحاول على قد ما نقدر
نخلي النقطة دي تبقى في وسط العلامة الحمراء. وده كان كده آخر الفيديو. يا رب يكون الفيديو عجبكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.